السلام عليكم زينات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تتمنى لكم صحه عيدكم وعيد اضحى مبارك. تكونوا ان شاء الله عيدوا بصحه ولهنا. كل عام ان شاء الله وحنا والامه الاسلاميه اجمعين ان شاء الله يكونوا بخير وصحه وسعاده. واليوم جيت ندير معاكم حلوه هذه درتها في العيد الاضحى. حطيتها معاكم روطار صابلي بالنوغا يا البنات، قمه في البنه واحد الوصفه. هذا صابلي يعني جربيه وعينيكم مغمضين. ما نطولش عليكم، نفوتوا ديريكت المقادير الوصفه. بسم الله. عندي 200 غرام مارغرين، 3 ملاعق من السكر، تقدروا تبدلوها بسكر جلاسي. عندي ملعقه من فلون فاني وملعقه من لافاني. نبقى ندخل في هذيك السكر في المارغرين ونبقى نضيف لهم نص كاس زيت. انا الكسلانه تاعي صغير درت كاس كامل، طبعا نتوما ديروا نصف كاس من الزيت. نعاودوا المقادير. درت 200 غرام مارغرين، 3 ملاعق سكر عادي، ملعقه سكر فاني، ملعقه لافاني، ونصف كاس من الزيت. نزيد لهنا جوج حبات بيض كاملين ونبقى نطلع فيهم بالباتور. ولا هنايا نضيف لهنا الفرينه ونضيف كيس من خميره الحلويات. انا درت كيس كامل، نصفيوه ونبقى نضيفه في الفرينه حتى نتحصلوا على العجينه يعني متماسكه، عجينه الصابلي عادي. هذه وصفه سهله بزاف، تقدروا ديروها في المناسبات لولادكم. تقدروا ديروها في الاعياد كما انا درتها صباح العيد، يعني يشربوا بها ولادي الحليب مع الصباح. نرجع للوصفه تاعنا. نطمو كامل الفرين الصابلي اللي عندي، نتحصل على عجينه تكون متماسكه. نجيب لهنايا يعني سنيوه تدخل للفور، ونجيب العجينه تاعي ونبقى نسكرفت فيها. نكمل كامل العجينه تاعي، نفرشها على السنيوه. لازم نتغطى كامل هذيك السنيوه بالعجينه، نسوي السطح تاعها ما نخليش جهه طالعه وجهه هابطه. اسهل من هذه الوصفه ما كاش. هذه وصفه قديمه يعني تاع زمان، وحنا يعني ابتكرنا فيها، درناها غيرنا لها، يعني درنا فيها شويه تغيير. حبينا الشكل تاعها يتبدل. درت انا العجينه تاعي طيب، ومن جهه واحده اخرى عندي كاس حسل وكاس مارغرين ونصف كاس من المعجون و200 غرام من الشوكولا. نحط المارغرين والعسل يذوبوا والمعجون. كي يذوب المارغرين نضيف لها الشوكولا، يعني نتحصل على آه، يعني خليط بزاف بنين. نحطها فوق النار. هاي ليك بدات لنا المارغرين تاعي تذوب. في هذه المرحله نجيب الشوكولا ونخليها تاني هي تاني تذوب معاهم. ومن جهه واحده اخرى نكون حمصت شويه مكسرات، جوز، لوز، يعني واش عندك. انا لهنا درت كيله بالمين الكاوكاو والجوز واللوز، خلطتهم كامل يعني حتى تشمخوا لي كامل هذيك المكسرات. وجبت الصابلي تاعي بعد ما طابلي ودات تحميره شابه، نفرغه فوق هذيك النوغا، نمشيها كامل ونحطها تجمد يعني في الثلاجه ماشي في الكونجيلاتور، ولا تخلوها على برا. المهم دوكا سخانه ما تجمدش بالخف. انا حطيتها في فريجيدار واحده زوج سوايع، رجعت ليها لقيتها شدت روحها. هاي لك لهنا بعد ما نشفت لي نجيو نقسموها. تقدروا تقطعوها كيما تحبوا نتوما، مستطيل، مربع، ولا مقروطات كيما تحبوا نتوما، يعني الشكل يبقى لكم الاختيار. شوف الله يبارك، جا ما شاء الله يا البنات، صدقوني يعني جربوها وعينيكم مغمضين. مليحه، تقطع كميه كبيره.
مليحة لضيافكم ولا لمناسباتكم ولا حتى الحليب تاع يعني تاع الصباح ولا العشية. هاي ليك شوفوا الله يبارك جات ما شاء الله. هذه هي وصفتي تاعنا اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نتلاقى ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفة اخرى. مع السلامة.